كوكو البنات ومرحبا بكم في فيديو جديده. كنتمنى تكونوا لاباس عليكم وكلشي هو هذاك. عاوتاني غبرت عليكم عارفه، ولكن الناس اللي متبعيني في انستغرام غادي يكونوا عارفين علاش كان عندي واحد الظرف صحي بلوتو. الحمد لله داز كلشي هو هذاك. ودابا انا رجعت بفيديو اخر. الفيديو ديال اليوم هو كيف مكتوب في العنوان مشترياتي من الموقع ديال علي اكسبريس. بغيت عافاكم البنات قبل ما نبدا الفيديو نقول لكم مره اخرى ابوناو عندي في انستغرام، لان انستغرام كنلقى هو لو موين لو بلو فاسيل انني نبقى اون كونتاكت معكم. دايوغ راه كيدخلوا البنات عندي الانستغرام وتيكتبوا ليا وتيسقسيوني على شحال من حاجه، وكونوا متاكدين البنات ان اي بنت دخلت عندي الانستغرام تنعطيها حقها وتنجاوبها وتنعطيها الاجوبه على كاع الاسئله ديالها. دونك البنات هجموا عليا في انستغرام، مرحبا بكم. وكي قلت في الفيديو السابق هذه شي حاجه اللي كتفرحني بزاف بزاف. انستغرام ديالي هو ويد سلمى 18، ويد سلمى بحال القناه اتاشي نزيدو عليها 18. دونك فوالا ما نطولش عليكم البنات. انستغرام كيف قلت لكم كنبارطاجي فيه التصاور ديالي، المشتريات ديالي اتسيتيرا. اي فوالا ندوزو ديريكت لا فيديو نبارطاجي معكم اشنو تقديت. دونك هاد المشتريات اللي غنبارطاجي معكم كلها تقديتها من لو سيت شينوا علي اكسبريس. عارفه بان بزاف ديال الناس ما كيحملوش كلمه شينوا، لان عندنا مصطلح ديال شي حاجه اللي جايه من الشينوا راها خايبه و دو موفيز كاليتي تو، ولكن سا ديبون تو ديبون ديال هذيك الحاجه اللي شريتيها. تقدر تكون فعلا خايبه وتقدر تكون احسن من بزاف ديال لي مارك اللي معروفين. سورتو لي زاكسيسوار، انا كنتقدا سورتو لي زاكسيسوار من علي اكسبريس، ولي زاكسيسوار اللي كنتقداهم غالبا تلقاهم في دي مارك فحال المهم بلا ما نذكر اسماء، دي مارك معروفين مزيان، عندهم تقريبا لي ميم زاكسيسوار ماشي بواحد الثمن اللي هو خيالي. بون هذاك الشيء اللي جات الفيديو ديال اليوم باش نبين لكم بان باثمنه بسيطه وايضا بواحد الطريقه ذكيه تقدروا تقداو مشتريات مزيانه من علي اكسبريس. بون ما نطولش عليكم، غادي نبدا باول حاجه وصلتني من الموقع اللي هي هاد لي بونطون، هاد الكويرات الملونين. الخنشه راه ناقصه لان عندي ولدي كان كيلعب بها، مي سي با غراف. هذه كنت خديتها بشي 2 ديال الدولار ولا دولار ونص بحال هكاك. هذه كانت عامره بلي بونبون. هادو بغيت ندير بهم واحد لا فيديو، غادي نديرها لكم ان شاء الله، نخليها سكري ما نقولش لكم دابا، ديك الساعه غتعرفوا لاش يصلحوا. دونك هادو بحال دوك اللي كيكونوا في الجليبات، دوك اللي خارجين على مود اللي كانوا كيتلبسوا هاد الصيف. وكنت سولت عليهم، جبرت بان الحبه وحده كتعمل 5 دراهم عند السيد اللي كيبيع داكشي لي زاكسيسوار الجلال. وملي جبرتهم في علي اكسبريس شي 40 حبه ولا 50 هكا ب 2 دولار، قلت علاش لا ما نتقداهمش. فوالا. ثاني حاجه قبل ما ندوز لي زاكسيسوار غنبدا نوريكم حاجات اخرين ما عندهمش علاقه بلا مود. هاد لا بواط اللي فيها واحد الجهاز اللي ضروري يكون عند كل وحده في الدار ديالها، واللي هو هذا. انا شريته كيخدم بالحجره، باقا ما ركبتوش. هذا غنركبو ان شاء الله في الكوزينه. هذا في حاله ما كان شي تسرب ديال الغاز في شي بلاصه، اون فوا الريحه كتوصل كيبدا كيصوني بحال داك الديتيكتور ديال لو فو اللي كيكون في لي زوتيل اي تو. هذا فحالو ولكن ديال الغاز. ملي كتكون اون فويت تي ديتيكتي لو غاز و كيصوني. فوالا سي اون الارم ديال الغاز. دونك هذا غزال شريته ب4 ديال الدولار، 40 درهم ما كاملاش لان الدولار ما وصلش 10 دراهم. كيجي في هاد البواطه وكيجي داير به هاد لو تروك باش ما يتهرش شفتو. تيجيو معاه واحد الفيسات صغارين ديالو، ما عرفتش فين نزلتهم مي سي با غاف. ارتيكل اخر خديته غادي يعجب بزاف ديال البنات، خديته بشي دولار ونص. هو هاد الجهاز هذا كيخدم بجوج ديال الحجرات. فوالا كاين في الالوان، وهنا عنده واحد المغناطيس كنحطوه هكا في الثلاجه يلصق. داكوغ. هذا لاش كيصلح البنات؟ حليتي خنشه كبيره ديال شيبس، فروماج، شي حاجه اللي ما بغيتيش البرد يدخل ليها، فوالا كتسد. سي سامبل. هذا غينفعني بزاف لان كنحل لي بواط لي ساشي ديال البسكوي وديال الشيبس تو، وتيبردوا ملي تيضربهم البرد تيبردوا ما تيصلحوا حتى شي حاجه ابري كنرميهم. دوكو قلت مع راسي ناخذ هذا، غادي يحتفظ لي بهم ما يبقاش يدخل لهم الهواء، اي دوكو يبقاو مزيانين. كيجي بزاف ديال لي كولور ها هما، والثمن ديالو رخيص بزاف. وفيه هاد لو تروك هذا عجبني انا، كيبقى في الثلاجه. سورتو ان اغلبيه لي صاك كنديرهم في الثلاجه فكتسدي وتلصقي في بلاصتو، سي تري براتيك. فوالا. عندي لكم واحد لارتيكل اخر، سمحوا لي غنجيبو نسيتو.
ها هو l'article. هذا ليميتاسيون ديال ديك لا فاموز بروس اللي دايره حاله في لي ريزو سوسيو واللي كاع لي يوتيوبرز استعملوها. انا شريت هذه ب $8 بلي فري دو ليفريزون بكلشي تقامت عليا ب $8 يعني ما كاملاش 80 درهم. جربتها كندير بها المساج هنا كنغسل بها من هنا وكتشارجا وفيها لي فيتيس ديالها فوالا وكتنقص وكتطفى. فوالا هي هذه كيجي معها واحد الكابل باش كتشارجا وكتقدري في نفس الوقت تشارجيها بالكابل ديال البورطابل كتشارجا به. زوينه عجبتني السيليكون ديالها رطيت بزاف وكتغسل فيه ساعه داكوغ وكتشارجا وكدوم مده طويله بزاف. انا جو سوي ساتيسفيت من هاد لا مارك عجبتني جربتها زوينه اي سا كوت با شير فحال لوريجين فحال الاصليه. دونك فوالا ان اوتر ارتيكل. دابا غادي ندوزو لي زاكسيسوار جو كوا ولا قبل لي زاكسيسوار ندوزو لواحد الحاجه عاوتاني جديده في عالم الموضه الا ما خفت نكذب واللي هي لي سيل مانيتيك. سمحوا لي انا هذا ملي وصلني راه هرسو ليا ولدي سي با غاف. دونك هاد لي سيل مانيتيك ها هما كيجيو فحال هاد الشكل راه ناقصاني وحده من هنا دونك كيديروا $2 تقريبا. بغيت نقول لكم البنات انهم كيتباعوا عندنا جوست هادو هكا 4 كيتباعوا ب 200 درهم تقريبا الوغ كو لا بواط كامله انا كنشريها ب $2. يعني شوفوا الفرق الرهيب في الاثمنه. يعني بحال قلتي هاد لا بواط خصها دير 400 درهم بلو بري د المغرب وكتجيك معاها واحد البانس باش كتركبي لي سيل ديالك. هادو كيفاش كيداروا كديري هاد بحال دابا هذه هي الاولى كديرها فوق عينيك وكتجي تركبي الاخرى من تحت منها اب اي ساكول فوالا داكار. الا بغيتو نستعملهم ونوريكم كيفاش كيجيو في العينين قبل ما تشريوهم دخلوا عندي الانستغرام اللي هو ويد سلمى 18 وغادي نخلي لكم التصويره ديالي وانا مستعمله هاد لي سيل مانيتيك. فوالا خديت عاوتاني موديل اخر فيهم ولا اون اوتر مارك هي هذه. خديت النمره 2 حيت لا كبرتوا النمره بزاف غادي يجيو معيقين ديكو خليكم في الماري صغار باش يجي داكشي طبيعي. ها هما فوالا غزالين كيجيو نو هادو جربتهم كيجيو غزالين على حسابي غير ما تاخذوش كيف قلت لكم نمره اون طاي كبيره فيهم خذوا الصغار. بون فوالا البنات انا سي داكوغ هادو هما لي فيس اللي كيجيو مع ديك الديتيكتور ديال الغاز. دابا سالينا هاد التخربيق ديال الكوزينه وهذاك نمشيو لي زاكسيسوار. الوغ اول حاجه وصلتني في لي زاكسيسوار اللي كومونديت هي هاد لي بوكل اللي مالوغوزمون درتهم مره وحده وطاحت لي رجعت بوحده للدار والاخرى مشات. ها ما كيجي فحال هكا غزالين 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 تري فين رقاقين حلوين بون فيهم حجيرات سي تري كلاس هادو غزالين مي مالوغوزمون طاحت لي وحده بون سي با غراف. خديت دوطخ كيشبهوا لهم ها هما هادو باقي ما فتحتهمش نحاول نجبدهم لكم باش تشوفوهم. هادو يلا وصلوني دونك فوالا نوريك اشنو كاين. هادو هاد لا مارك اللي هي ايزا زوينه في الحقيقه في لي زاكسيسوار. هادو زاكسيسوار غزالين كلاس. شوفوا هذا الموديل شوف كيبان لكم مزيان. شوفوا فيه بابيون مع الوريدات تو هذا. واحد اخر خديت بزاف ديال لي زاكسيسوار دايوغ راه باقي شي 3 ديال لي بواط ديال لي بوكل ما وصلونيش مي قلت كوميم ندير هادو بعدا باش ما تجيش لا فيديو طويله وابخي نعاود ندخل لكم هادو في فيديو اخر. فوالا شوف هذا الموديل هذا مي غزالين. نشوف لا كام ما عطيهمش حقهم مي دو توت لي فاصون غنخلي لكم تصويره ديال كل حاجه من هاد لي زاكسيسوار في انستغرام وغنخلي لكم معاهم لو لين الا بغيتو تشريوهم لانهم رخاصين بزاف ما فايتينش $2. غزالين غزالين خساره ما كيبانوش في لا كام هما هادوك خساره مالوغوزمون. لي بوكل الاخرين
فوالا نضربها معاهم باش يبانوا ما بغاوش مي بون سي با غراف. دخلوا الانستغرام غتشوفوا كلشي هو هذاك، غيبان لكم الصوره واضحه وغنعطيكم لي بري اي لو لين. واخر ارتيكل اللي هو هاد لو كولي اللي حمقني وبغيت ناخذه. دايوغ لقيتو في بيك ديل تيدير شي 120 ولا 150 درهم. البنات اللي شافوه في بيك ديل يخليوها لي في لي كومونتير. وانا شريته بشي 3 دولار. كيجي رقيق في العنق وحلو بزاف. وتقدري انا علاش شريته باش ندير معاه سلسله اخرى، يعني هذا يجي داير على العنق وديري تحت منه وحده اخرى غيجي فن غزال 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 بزاف. ريغاردي فوالا. لي زاكسيسوار توجور وصلني عطينا ليا بساشي ما قلبتهمش قبيله. وصلني واحد البغاسلي ولا غورميت اللي كنت كومونديتها حتى هي شي $1.50. سمحوا لي راه يديا توسخوا لي كنت كنصايب واحد المحيبق دابا وما رديتش البال. دونك فوالا كتوصل صغيره خصك ساعتين باش تركبيها الصراحه. بالنسبه للبنات اللي ايديهم عامرين ما ننصحكمش، كتوصل لاطاي ديالها صغيره. انا كنت واخده وحده كبر منها من المدينه خديتها ب50 درهم. مي لافونتاج البنات شنو هو لافونتاج؟ سي كو عندها هاد اللعيبه هادي ترو سيري غزاله. انا كنت شريتها ب50 درهم وكنديرها في يدي وكتنزل وكنديرها وكتنزل. مي هادي فن عجبتني صراحه. هادي زوينه هادي خديتها ما كايناش 20 درهم كاملاش 20 درهم هادي. وكيصيفطوا لك مع هاد الساشي داكشي متيول داكا. حاجه اخرى عاود هاد لي بوكل حتى شي حاجه ما فايته $2 بالعكس. كاين لي 5 دراهم 10 دراهم ما عرفتش عاقله بزاف على الاثمنه. مي بحال هادو يمكن 10 دراهم ولا شي حاجه هكا. شوف شحال غزالين البنات. غنسولكم اونيتمون ما تتلقاوش بحال هادو في زارا وستراديت وفي لي غروند مارك. ما تتلقاوش بحال هاد الموديل وتتلقاو ب60 و70 و100 درهم. دونك هادو البنات راه ما واصلينش 10 ديال الدراهم. فوالا ما واصلينش 10 ديال الدراهم. غيجيو غزالين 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 مع الجين ولا شي تريكو ولا شي حاجه هكا. كيحليوها تيردوها مبنته. حاجه اخرى هي هاد لونسومبل ديال لي بوكل حتى هي هادي ملي تكوني مزروبه وما فيك اللي يبقى يفكر شنو غادي تلبسي. هادو سي دي باسبارتو هما فيهم حجيرات دي فورم هنا ديال الدميعه وهنا مدورين في النوار الفير لو بلون اي تو في لارجونتير غزالين كيبانوا بحال النقره. هادو ما واصلينش جو كرو 10 دراهم باش هادو 10 دراهم. فوالا باقا شي حاجه باقي اون فيت جوج الحوايج انا كنفتش عليهم. انا داكشي ما عنديش منظم هنايا ها هو سمحوا لي. هذه 5 دراهم باش خديتها. هذه واحد البوندونتيف هذا واحد كديري في عنقك وكتبقى تبان لك غير هاد البيرل هادي. الخيط ما تيبانش زوينه حتى هي خديتها ب5 ديال الدراهم كتزاد وكتنقص. اي فوالا البنات. وخديت هاد لي بوكل ديال الغيمه اللي فيها الشتا. هادي راه كاينه التصويره ديالها نزلتها في انستغرام. نزلت تصويره هادو ونزلت تصويره هادو. لو ريست انا غنزلو ان شاء الله. هادي حتى هي خديتها بشي 20 درهم. اي فوالا كنظن ان هادشي اللي كاين اليوم انا بارطاجيتو معكم. قبل ما نسد لا فيديو بالنسبه للبنات اللي كيسولوني بزاف على علي اكسبريس وديجا درت اللايف وشرحت لكم فيه كيفاش تقداو. بغيت نقول لكم بان كاين بزاف ديال لي فوندوز ولي فوندور اللي تيبيعوا دي زارتيكل من هاد لو سيت وتيطلبوا فيهم اثمنه كبيره. انا متفقه انهم خصو يطلبوا بواحد الثمن اللي هو بون زايد بيان سور لانهم كيتقداو وكيتسناو باسكو كنتسناو واحد شهرين على ما كيوصلوا. ولكن بعض المرات كنتفاجئ بان الاثمنه خياليه يعني من 10 دراهم ل 200 درهم ولا 150 درهم ولا بزاف. بون هذاك الشيء علاش كنقول للبنات زعموا تقداو من علي اكسبريس كوم سا فوز الي فير دو بون بلان و ان فيت هي هذيك دو بون بلان الثمن ديالهم كيكون مناسب بزاف. كيفاش كتمشي تو سامبلومون لا بنك ديالك تطلبي من عندهم لا كارت اون كارت سميتها بايمون ويب كارت بايمون ويب. يعني كتخلصي بها في الانترنت صافي. وهذيك لا كارت كتبقاي تمشي كل مره كتشارجيها ب 100 درهم 200 بحال كتشارجي التليفون ديالك. يعني كتمشي للبنكه ديالك كتطلبي منهم يدخلوا لك فيها واحد المبلغ معين كتسني 24 ساعه وكتبداي تخلصي بها. بالنسبه للبنات اللي غيتقداو من لابليكاسيون كنصحهم بثلاثه ديال الحوايج. قلبوا دائما على شي حاجه اللي فيها لا ليفريزون غراتويت
ملي تشوفوا التصويره اللي منزل لكم لو فوندور ما تديوش عليها، نزلوا شويه تحت منها غتلقاو التصاور الحقيقيه اللي كيصيفطوها الناس اللي شراو هذاك الارتيكل. وثالث حاجه كنقولها للبنات هي انهم قبل ما تخلصوا داك الارتيكل زيدوا قلبوا، راه كتلقاو نفس الارتيكل عند بزاف ديال لي فوندور، اي دوكو كتلقاو واحد طالب دولار، واحد نص دولار، واحد $2، يعني بحال السوق خصك تبقاي تقلبي. بون كنتمنى ما نكونش هضرت بزاف وصدعت لكم راسكم. راني كنهضر بزاف لحقاش جوستومون ما بغيتش الفيديو تجي طويله. فوالا هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انه يكون عجبكم، وكنتمنى تدعموني بلي لايك. عافاكم دعموني بلي لايك، عافاكم دعموني بلي لايك وبلي جيم. لي جيم ديالكم سي لي لايك اوسي. اللي ما تابوناوش عندي في لاشين تابوناو، ضغطوا على الزر ديال ابوني وضغطوا على الجرس حداه باش يبقاو يوصلكم الجديد ديالي، وشوفوا الفيديوهات القدام ديالي في اطار الدعم والتشجيع ليا. اي بي فوالا البنات، مره اخرى مرحبا بكم عندي في انستغرام، اي على بروشين. باي باي.